السلام عليكم. اهلا خوتي خواتاتي، كدرتوا لاباس عليكم؟ هانيين؟ كي بقيتوا مع الصحة؟ نتوما لاباس؟ كدرتوا مع الصحة ديالكم؟ كدرتوا مع هاد الريح اللي جا، هاد العاصفة ديال هاد الريح اللي هو عطى بزاف، اللي هو ضيع بزاف ديال الشجار، ضيع بزاف ديال النباتات بزاف. وهاد النهار راني بغيت اخوتي نشارك معكم حدانا واحد الخروبه، عرفتي شاده لي حدا الدار ومدرقه لي على الشراجم ومضله وداكشي زوينة. واش غنقول لكم، ودابا راه واحد داك الريح اللي جا مجهد طيح لنا واحد الفرع ديال الشجرة، والد تبارك الله بزاف والد، عرفتي، وطاح داك الريح طيحها كاع مسكينه كلها تسرسرت، بقاو غير شي اللي جاو مدرقين تحت الدار على جنب الدار هما اللي بقاو، اما اللي خارجين على الحاشية ديال الدار كلهم طاح، كلشي تسرع في الارض. وغادي نوري لكم هذا الفرع اللي طاح، عرفتي داير بزاف، تامر بزاف ووالده بزاف. ودابا غادي نوري لكم، شوفوا ها نتوما خوتي، والله العظيم الا عرفتي بالعرام. ها شوفوا الخروب، شوفوا الخروب كي ضاعت، شوفوا خوتي كي ضاعت الخروب. شوفوا ها نتوما تبارك الله قداش، ها شوفوا ضاعت بزاف. وانا دابا غادي نوريكم، غادي نشارك معكم هادشي اللي طايح وهادشي تشوفوه بعينيكم. شوفوا شحال طايح، شوفوا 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 كلها طاحت كلها. شوفوا هانتوما، شوفوا شحال ديال الخروب طاحت ضاعت. شوفوا هانتوما، شوفوا شحال، شوفوا شوفوا شحال هانتوما، شوفوا شحال هذاك الشيء كله خروب. شوفوا هانتوما، هذاك هو العرش اللي طاح، هذا هو العرش اللي طاح. شوفوا تبارك الله كان عامر بزاف. ها شوف شوف وطاح حتى واحد العرش ديال الزيتون اللي هو تبارك الله كان حتى هو بدا يزهر. راكم عارفين الزيتون هذا الوقت ديالو بدا مسكين كيزهر. شوفوا ها نتوما باقي يلاه غادي يفتح مسكين. شوف طاح هذا العرش هذا، ها شتي طاح من الفوق هانتوما، حيت جا حدا الشجرة تا هو ديال الخروب، زعما ما مقيوس ما والو، طيحوا الريح. شوفوا الخروب، شوفوا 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 يا ربي حبيبي علامات الساعة هذه. والله عرفتي داك الريح داك الليلة ما نعسنا ما شفناه حنايا بالريح، داك الريح تصور خوتي كيصفر. شوف شوفوا شوفوا شحال طايح. شوف انا غنشارك معكم هادشي. شوف هاد العرش اللي طاح كبير. شوف ها شوفوا قداش هاد العرش. ها هانتوما فرع كبير ووالد تبارك الله، صلى على النبي. شوفوا ربي هو اللي ربي هو اللي الله يرزق يا ربي غير الصحة والسلامة وصافي. والله هادشي كله والله الا من علامات الساعة. الله يحفظ بنادم، ما بقى لا احترام الانسان، شي ما تيحترم شي، الكبير ما تيحترم الصغير، ما تيحترم الكبير. واش غنقول لكم. شوفوا ها فرعه ديال هذا، شوفوا هاد الجدير، هاد الوسط ديالها، شوفوا اللي باقي مدرق ما طاحش. علامات الساعة خوتي. شوف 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 المهم هانتوما غادي نوري لكم طاحت كاع. شوف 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 كلشي طاح. شوف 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 الله يكتب السلامة وصافي. والله. شوفوا شحال طايح في الارض. شوف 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 شوف، هادشي كله طاح في الارض. شوف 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 شوف، هانتوما الفوق ما بقاش كاع داك الخروب اللي طاح كله ديال الشجر ديال الفوق الشطب ديالها. شوفوها خوا كامل داك الفوقاني. ها شتي، الله يدير تاويل الخير وصافي. والله الله يدير الخير وصافي، هادشي ما يطلب بنادم. شوف شوف والله عمر ربي يرحمنا غير بالشتيوه. هادشي اللي نطلبوه خوتي، والله الله يرحمنا بالشتيوه، واللي الزرع مسكين تغلب. الله يعطينا شي شتيوه اللي تكون على قد النفع يا ربي حبيبي. والله ما راه غير بنادم، والله راه ربي الا شاف فينا غيشوف فينا على وجه البكمه، ما على البشر، على البشر والو، على البشر ما عنده ما غادي يشوف فينا على البشر، غير المنافقين، غير الكذابين، غير كلها وصاحبة حاجتها وكلها وصاحب حاجته. وهادشي اللي كاين. واش خوتي هادشي اللي كاين. انا تنقول لكم هادشي اللي تنقول لكم الصراحة، الله راه غريب، والله الا لا غريب. شوفوا شوفوا هانتو، شجرة كبيرة ماشي حتى صغيرة. شوفوا شوفوا هذاك ديال الضو طاح، الكابل ديال الضو طايح. شوف شتي الكابل ديال الضو، شوفوا كي ولا حاضر. الله يدير تاويل الخير، والله الله يدير تاويل الخير وصافي. هذا ما نطلبوا حق الله. علامات الساعة هذه والله بنادم ولا بنادم غير صاحب حاجته، ولا بنادم واخا ما تجبديهش يجبدك، واخا ما تجبديه بعيب يجبدك هو بالعيب. ايوا والله ياخذ الحق، هذا ما نطلبو، والله الله ياخذ الحق. ايوا هانتوما خوتي معايا تتشوفوا نهاية الفيديو ان شاء الله. ربي هو اللي ربي لا بغى يزيدك يطلعك، لا بغى يهبطك في واحد الساعة. شوفوا غير شجرة مسكينه، ها والده ما عليها ما بها جارح هرسه، والبنادم العبد كاع ما تيحش بهذا الشيء والو، ما شافش. الا ظلم شي حد راه ربي غيزازيه، راه ربي غادي يعطيه شي علامة اللي تفرج فيه الغادي والجاي. ايوا نطلبوا من الله، الله يدير الخير وصافي. هذا ما نطلبوا خوتي، الله يدير تاويل الخير. بغيت نقول لكم اخوتي، انا بغيت نوصل هذه الرسالة للناس اللي هما كيكونوا قويين. الانسان ما يكونش قوي، راه كل قوي كيجيب له الله اللي يهدو، فهمتوا؟ شوفوا سبحان الله العظيم، كما بنادم تيكون قوي، وكاين بنادم اللي تيكون قوي وكيكون راكب على الموجه على عباد الله. واش غنقول لكم، والله انا هاد الرسالة بغيتها لحقاش سيدي ربي عطانا ديك، عطانا ربي هو اللي كيعطينا الحرارة، وربي هو اللي كيعطينا الشتاء، وربي هو اللي كيعطينا شي ريح قوي من عند الله. كلشي ربي سبحانه وتعالى هو اللي كيعطينا داكشي. باش نقول لكم اخوتي، راه هكاك البشر. هي الشجرة مسكينه من اللي كثرت ما ولدت هاد العام بزاف، تبارك الله تبارك الله. العشق في النبي جات تبارك الله كثيرة قوية. ها هي شوف ربي هو اللي باش جا داك الريح وهرس هذاك العراش اللي هما والدي. باش تيقول لك كل قوي تيجيب له الله اللي يهدو ياك. انا هذه كان هذه الرسالة كنوصلها اي وحده اللي كتحكم في راجلها. انا بعدا ما نتحكمش فيه، ما يمشيش عند خواتاتو، لا بغى يمشي عند خواتاتو، يجلس عند خواتاتو. انا ماذا بيا راجلي بعداك وكان كيمشي عند خواتاتو ويحيي صلاة الرحم مع خواتاتو، انا داك الشغل بعيد عليا داك الامر. هذاك خوهم وهما خواتاتو، باش شي وحده اللي تحكم على خوتي. انا كنطلب انا هاد الرسالة راني كنوصلها اللي عارفني راه غادي يعرفني، اللي عارفني وكيتحكم في راجلو ما يهضرش معايا او ما يجيش عندي او لا ما يتصلش بيا ولا ما يباركليش العواشر او شي حاجة. انا هاد الرسالة كنوصلها. انا بغيتو ان شاء الله يا ربي. انا هذه كنقولها وشد بالله، انا هاد الرسالة كنوصلها. انا ما نسمح ليه لا دنيا ولا اخيرة. وإلا كان قوي بغيت ربي يهرسو كما تهرس هاد العرش، كما تهرس هاد العرش الشجر طاح عامر وقوي، هكاك بنادم. هذه اللي كتكون قوية وقويه على راجلها وتبغي تتحكم فيه كي بغات، تبغي تسيطر عليه كي بغات. انا كنتمنى لها بعدا، انا من راسي وجبت حتى ليا انا الا كنت كنحكم راجلي نقول له ما تمشيش عند خواتاتك ولا ما تهضرش مع خواتاتك ولا على صونيتي ولا علاش هضرتي. انا تانا هكاك ربي بغيتو يقسمني، تانا بغيت ربي يرسل لي يقسمني في النص هكا. كذلك انا اللي كيتحكم في شي واحد في خوتي ولا تقول له علاش هضرتي مع اختك ولا علاش مشيتي عند اختك ولا علاش علاش علاش، بغيت ربي يهرسو كما هاد العرش رسل له ربي الريح وتهرس. وماشي ماشي ماشي ما والدش، والد كما تيقولوا تبارك الله قوية فيه الخروب عامر. هكاك بنادم الا كنتي قوية، والقوي يجيب الله اللي يهدو، وربي هو اللي كياخذ الحق، ربي هو اللي كياخذ الحق. انا ما نكذبش عليكم اخوتي، هاد الشجر هذا بقى فيا اللي تهرس، وهاد الزيتون اللي ظاهر بقى فيا. ولكن الانسان اللي هو تيكون قوي واللي كتكون قوية وقويه على راجلها بزاف وكتبغي تتحكم في راجلها بزاف، يجيب الله اللي يقسمها حتى هي كما هاد الشجرة طاحت. انا هادشي اللي كنطلب، انا هادشي اللي كنطلب. اللي كيتعدى عليا واللي كيتزهطم عليا واللي كيتهمني بشي حاجة قبيحة واللي كيتهمني بشي حاجة ما عمري درتها، بغيت سيدي ربي يعطيه هده كما هاد الشجرة مسكينه طاح هاد الفرع ديالها، بغيت ربي حتى هو يطيح له النص ديالو. ربي هو اللي خلص، ربي اللي خلص. وكما غدا مع بنادم بالنية وما غداش معاه بالتحرميات، واللي غادي معايا بالتحرميات بغيت ربي يخلصو في هاد العواشر. بغيت له اليوم قبل غدا، ربي بغيت له يرسل له كما رسل داك الريح اللي ما خلاش الشجر، ما خلا ديور طير لهم السقوفه، ما خلاش شي حاجة اللي هي نابته ودايره شي شجرة، دايرة شي حاجة، والده شي حاجة، طيحها سيدي ربي في الارض. هكا كذلك بنادم اللي ما يحش ربي اللي غيزازيه وربي اللي غيخلصو على قد فعاله. واللي غادا انا عاوتاني حتى انا غادا معاه بالتحرميات ولا غادا معاه بشي حاجة، بغيت ربي حتى انا هذاك الشيء ما يوقع ليا. هادشي اللي كنقول لكم اخوتي. المهم انا اخوتي هادشي انا قلته لكم، ولحقاش هاد الشجر هذا اللي هو طاح وداكشي الخير كله طاح في الارض مشى حرام، ولكن ماشي خسارة، ربي اللي كيعطي وربي اللي كيدي، كي بنادم كي الشجرة كي البكمه، هانتوما كتشوفوا. المهم انا هاد الرسالة انا كنوصلها العواشر هادي، واللي كيجبدني بغيت ربي يخلصو كما ربي عطى ريح مجهد وطيح داك الشجر، بغيت ربي انا يعطيه ريح حتى هو ويطيحو للارض. داكشي اللي كنطلب، اما فيا اما فيهم. هادشي اللي بغيت نقول لكم اخوتي، وبسلامه عليكم و bye bye. وكنتمنى هذا الفيديو يعجبكم ويكون من الاعجاب ديالكم، وبارطاجيوه، والله يجازيكم بخير، واللايكات الله يسهل عليكم كاع اللي مظلومة بحالي واللي محقوره بحالي. هادشي ما دير، هادشي اللي كنقول لكم اخوتي، وبسلامه عليكم و bye bye، عواشركم مبروكه.